حابب احكي موضوع كتير مهم، كتير عم تطلع اشاعات علي اني عملت هيك مع محمود مشان نرجع أنا وأنس. ظهرت النجمة السورية بيسان إسماعيل لأول مرة بعد إعلان انفصالها عن محمود ماهر، حيث بدت متماسكة وواثقة لتنفي بشكل قاطع الشائعات التي تحدثت عن عودتها للفنان السوري أنس الشايب، مؤكدة أنها لا تفكر إطلاقا في هذا الأمر. وطالبت بيسان جمهورها بعدم الانجرار وراء الشائعات والمعلومات المغلوطة التي يتم تداولها، مشددة على أنها تركز حاليا على حياتها الشخصية ومسيرتها الفنية، ومتمنية احترام خصوصيتها في هذه المرحلة. كما أكدت بيسان أن علاقتها بأي شخص من الماضي أصبحت منتهية، وأن كل ما يشاع لا أساس له من الصحة، مشيرة إلى أن بعض الصفحات تتعمد اختلاق القصص بهدف جذب التفاعل فقط. حابب أحكي موضوع كتير مهم، كتير عم تطلع إشاعات علي أني عملت هيك مع محمود مشان نرجع أنا وأنس، وطبعا هذا الحكي مستحيل. أنا قدامي حياة طويلة، ما بفكر أرجع لحدا كان بحياتي أبدا، لو مين ما كان الشخص يلي كان بحياتي، ومحمود حدا كتير منيح.